السلام عليكم شباب. عود اليوم طلعنا نتونس بمول النخيل، انا والضلع مالتي باهوز. تقول قلت عود ردنا نطلب قهوة وشباب وجايين، جينا للقهوة لقينا سبرسيسو، هاي ما ادري شنو دواء ما ادري حبوب ب4.5 سبرسيسو. قلنا خلينا نعوفها، جينا عالدبل سبرسيسو وإذا طلع ب5.5. دخيل الله، وش هذا؟ ما ادري سبرسيسو، ما ادري دهن مال محرك، ما ادري مال ثلاجات. دقوا لي قلت ايه. النوب قلنا احنا ولد الفقرة وعايشين بالفقره، عود قلنا نطلب شاي، وهذا الشاي العراقي، الشاي العراقي ب3.5، هذا مالتنا ادري نشربه هو والبثل ينقرط ينوجه. النوب طفرنا على الله، النوب على من جينا على عصائر، جينا على عصائر، لكن العصير برتقال ب6.5، ادري هو والقشر ينوكل ينعصر بليد، اخذ كيلو لهلي، اول كيلو ب1400. دقوا لي اليوم امرتكم مرد اليوم والزحمه شوفي لك العباس، لكن هاي السبرسيزو وما ادري شنو انه ها جينا هاي مو سومفي، شنو هاي سومفي؟ ها؟ سومفي. سموذي. شنو هاي؟ سموذي. يعني شرفك سموذي ماكو؟ ما عنده. حسبالي ماكو سموذي ماكو. تعال كذا تشوف سموثي فواكه استوائيه شنو؟ يعني على خط الاستواء تشربها. دقوا قلت ايه. نوب ردنا هنا نجي، قلنا خلينا نجيب لنا مية، عطشنا متنا من العطش. وين الماي؟ هاي بالماي. هاي جينا على المشروبات مال ما ادري شنو، شراب اطفال مثلج، ادري لحيته انا والله اشرب شراب اطفال. الصيدلية. مثل انا متزوج ومخلف 4. شراب اطفال. ادري يعني حفاظات مال اطفال جايبين. النوب الماء ب1000، المي ب1000، ادري مال زمزم. شوفي لك الحسين اليوم امريكا، اليوم ربع ما اعطيكم وزارة. بقول ان شاء الله يطلع بيهم بهذا المول، ان شاء الله يطلع سبريسيزو ودبل سبريسيزو، ويطلع بيهم قهوة موكايا باليعبي مالهم، ويطلع قهوة موكا دارك، هاي والزهرة موكا دارك ما ادري شنو. حسبان انا كل ظني انا قلت هاي سيارة لو مفخخه لو جايبين. لا اله الا الله، منين اجيب لي يعبي مالكم هسه؟ مشاريب style. انه بمشاريب style، هاي مال style، ما ادري فيها حمالات، ما ادري فيونكا، هاي الاشراب جايب لي قلاص وكافة، ادري بنطلون وعلي. هاي مشاريب style. اسمع شوف المشاريب شني، شاي لاتية. انا من قال لي شاي لاتية انا حسبالي قال لك ابن الخوش ناس، لا تفتح. انه جايبين لنا مشروب غازي ب1500، شو يطلع هذا؟ شو يطلع المشروب؟ شو هو كله نفس الغازات، خربت نفسه. انه هذا مول النخيل والله راح اسوي مول السيسبان بعد من النخيل لحد لا. كله لحظة. انه مو هنا علي كفيله كله. انه هاي قهوة ان style ايطالية. انا شاي البطة ما اشرب اصلا. ان شاء الله يطلع بيكم قهوة موكايا وكراميل، ويطلع بيهم جوز الهند واللوز والفرزدق. والنوب هذا شنو هاي؟ كريب عسل فواكه، كريب والله. كريبي والله. كريب عسل. خاب لكم ولا اقول اذا حد يجي كذا كذا حسين امر دمري دقونا. ان شاء الله يطلع بيكم كوكايا.